جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. حياتي بعد ما شبعت منك أنا ما أقدر أقول لك مع السلامة روح، ما بدي، ما أقدر أقول لك حياتي بعد ما شبعت. لا بدك تروح، يلا رح وصلك على الباب أنا. حياتي تعال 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 فيا لك ايه، يلا بقى لك، لا بدك تفل هلا بعدين بترجع لك. روح بقى بلا قلة أدب. Bye bye، I love you. تمام تمام كله تمام. Bye، بعيد الشر بعيد الشر. Bye. يا قبراني يضرب الحب شو بيزل. أريد رجع مرة ثانية. Bonjour. Bonjour. أنا وليد جارك الجديد. أهلا وسهلا. حبيت أتعرف على كل الجيران لأبتدي حياتي معهم بطاقة إيجابية، positive energy. أهلا وسهلا، شرفت. أنا ناجية. أهلا. أنا سورية وعايشة هون. شرفنا. أهلا وسهلا. بالإذن. تفضل. شكرا. معقولة شو مزوي؟ ألو، أي حبيبي، هذا جارنا الجديد عم يدور على الجيران وعم يتعرف عليهم لحتى يبلش حياته معهم بطاقة إيجابية. لك روح بلا غيرة، يخرب بيتك شو مدون. راح راح. I love you more. Bye.